أيها الإخوة الأحبة، لا يخفى عليكم أن اللغة العربية لها ميزة خاصة يجد حلاوتها كل متكلم وناطق حين يتكلم بها، كأن قطرات اللبن والعسل تقطر من فمه وتتساقط حب اللؤلؤ من مخرج النطق. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة في الجنة عربي. ويقول أبو منصور الثعالبي: حب العربية من حب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فيحضر أخونا سجاد الباكلوي ويلقي ضوءا بسيطا حول الموضوع: أهمية اللغة العربية والحاجة إليها، فليتفضل. إن الحمد لله الذي من علينا في البداية بالهداية وأنقذنا من الضلالة بمحض الفيض والعناية، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو الوقاية من الغواية، وعلى آله وصحبه ذوي الرواية والدراية، صلاة وسلاما لا غاية لهما ولا نهاية. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين. التحيات مني إلى رئيس هذه الحفلة السعيدة المباركة ومديرها البارع وحضرات الحكم الحاضرين وأساتذة الأكارم وزملاء المحبين، أهنئكم بتهنئة ميمونة وأرحبكم ترحيبا حارا من صميم قلبي وعميق فؤادي على حضوركم الميمون في هذه الحفلة الخطابية. أن الله سبحانه وتعالى أسعدني وشرفني على إتاحة هذه الفرصة الذهبية بمناسبة هذه المسابقة الخطابية أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: أهمية اللغة العربية والحاجة إليها. أيها الإخوة الأفاضل، أتعرفون ما هي أهمية اللغة العربية؟ إن اللغة العربية لها أهمية بالغة ومكانة مرموقة وفضيلة كبرى لا تعد ولا تحصى، كفى بها مجدا وشرفا وكرامة بأن الله سبحانه وتعالى اختارها لأشرف كتابه وآخر رسوله، وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين. وهي شريان حياتنا النابض وبر ثقافتنا المشرف، تتجلى فيها عظمة التراث وتتدفق منها شلالات العطاء، وهي سيدة اللغات وهي عروس اللغات. وإن هذه اللغة العربية هي الطريقة الوحيدة للتعبير عما في ضمير الناس وفي العالم وفي الآفاق وفي الأمصار أكثر من 200 لغة، ومن أشهرها وأوسعها وأشرفها وأعلاها وأفصحها وأبلغها اللغة العربية، وهي لغة جامعة ولغة عالمية ولغة الإسلام والمسلمين، وهي لغة الإعجاز الإلهي، وهي قديمة من أقدم التاريخ، وهي لغة القرآن والسنة، لأن نصوصها المكتوبة تعود إلى 15 قرنا دون اللغة الإنجليزية والفرنسية والهندية والرومية وغيرها من اللغات الأخرى التي يتكلم بها أهلها، حيث لا يزيد عمرها على 7 أو 8 قرون. يا شباب الأمة الإسلامية، مما لا شك فيه أن اللغة العربية تتجلى بخصائص جليلة ومزايا كثيرة لا يحصيها العدد، ولذلك من أهمها أنها نزول الوحي الإلهي الأخير بلسان عربي مبين على قلب النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. أيها الإخوة،
إن اللغة العربية لغة جزء ديننا لا يتجزأ من ديننا، وبها نزل القرآن الكريم، وبها تحدث خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم حتى قال إنها لغة أهل الجنة، فليس هناك في الكون لغة أخرى وأجدر بالتعلم والتعليم من اللغة العربية، وليس هناك لغة أنفع منها، لأنها مفتاح علوم القرآن والسنة المطهرة الغراء. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: لسان العرب أوسع الألسنة، من أراد أن يتفقه في الدين فعليه أن يتعلم باللغة العربية. فمعنى ذلك أنها تتجلى بخصائص جليلة ومزايا كثيرة مما يفوق الوصف والبيان، ولها الخلود والبقاء والدوام إلى اليوم كالفراش المبثوث. إخوتي وسادتي، ولكن من الأسف الشديد في الأوضاع الراهنة تضاءلت رغبتنا لتعلم اللغة العربية وتركناها كليا وهجرناها هجرا محجورا ونبذناها وراء ظهورنا، وصارت اللغة العربية هزيلة ضعيفة ميتة. يا شباب الأمة الإسلامية، يا حامل القرآن والحديث، يا شباب الأمة المحمدية، لماذا تركتموني وهجرتموني ونبذتموني وراء ظهوركم مع أنكم تريدون الفوز والفلاح والنجاح؟ ولا يمكنكم الفوز والفلاح والنجاح إلا بي. واللغة العربية تخاطبنا: يا أفضل البشر ويا أفضل الأمم، عليكم أن تبذلوا كل طاقاتكم وتبذلوا كل عنايتكم للتمهر في هذا المجال، إذا تفلحوا كل مجال من مجالات الحياة. أيها الإخوة والمستشرفون والقائمون بأمور مدرستنا يشمرون عن ساق الجفن لأخذ الطلاب باللغة العربية، ولكن لا نفكر في هذا الصدد، بل نفكر في الأكل والشرب واللهو واللعب واللباس والحذاء فقط. أيها الإخوة، يجب علينا أن نتهافت على اللغة العربية تهافت الفراش على النور، تهافت الظمآن على الماء. يجب علينا أن نغرس في قلوبنا حب اللغة العربية ونبذل في حصولها غاية جهدنا حتى نكون ماهرين وبارعين فيها ومبلغين رسالة الإسلام إلى جميع أنحاء العالم. أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا أن نتمهر باللغة العربية ونهتم بتعلم اللغة العربية اهتماما بالغا، ولا نتكاسل ولا نتغافل في الحصول عليها أي تقصير وإهمال. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.